بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول أرأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوا ويحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم وعارف عنه وعظهم وقل لهم بأنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذا ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أن كتبنا عليهم أن يقتلوا أنفسهم أو يخرجوا من ديارهم ما فعلوا إلا قليلا منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا أعطينا من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك الذين مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم وانفروا ثباتا أو انفروا جميعا وإن منكم من يودين بين أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذا معكم معه شهيدا وإن لم أصابكم فضل من الله ليقولن قال لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله يقتل أو يغلب سوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالمة واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس خشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله وما لهؤلاء القوم لا يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئات فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا ومن يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة وإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم وإلى الذي تقول والله يكتب ما يويدون وعلي أنه وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمر أو من القوم ينعوا به فلو ردوا إلى الرسول وإذا أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا وقال في سبيل الله لا تغلبوا إلا نفسا وعلى المؤمنين عسى الله أن يكف بعض الذين كفروا والله أشد تنكيلا ومن يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وقال الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بدعية وعي بأحسن منها أو ردها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو لا يجمعنه إلى يوم لا ريب فيه يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا فما لكم بالمنافقين في أمرهم والله أعلمهم بما كسبوا ويريدون أن عنه والله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونوا سواء فلا تتخذوا منه أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فاقتلوهم حيث ثقفتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يعدلون إلى قوم بينهم وبينهم ميثاق أو جاءهم عاصمة علم الذنوب يقاتلوا قوما ولو شاء الله لسلطهم عليهم ولقاتلوهم فإن اعتزلوكم ولم يقاتلوكم ولقوا عليكم السلام وما جعل الله لكم عليهم سبيلا تستعجلون عاقلين يريدون أن يامنوكم ويامنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة يركضوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام يكف أيديهم وخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا وما قال للمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا كما ومن قتل مؤمنا كما فلا يقتل مؤمنا الذي مسلمان إلى أهله إلا أن يصدقوا وإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن وما يقبل مؤمنات وإن كان من قوم بينه وبينهم ميثاق فليأت مسلمان إلى أهله وبعد يقبل مؤمنات ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وقال